كتشوفوا داروها في ديك الشرموله ديال البصله والمعدنوس والربيع والعطريه، وخلوها هكاك ترقد غير واحد شوية، عاش يعاودوا يديروا ليها الشحمه ويعاودوا يردوها يشويوها. هنا راه دايرين حتى القلب. المهم هذا هو الشوا ديالهم، وهذه الطريقة ديالهم في كيفاش كيديروا الشوا. المهم طريقه زوينة، كتجي ديك الكبده مشرمله لذيذة بزاف. غير جربوها ان شاء الله مرة اخرى، جربوها غادي تعجبكم الصراحة. المهم غيديروا ديك القطبان هكاك في يتشواو كما شفتوها هما تشواو، كيهزوا من البصله، ديك البصله كتبقى لتحت كيهزوها كيديروها في الطبيصلات وتيحطوها مع كيرافقوها مع هاد القطبان. راه كيجي ديك يعني بلا ما نصايبوا les salades، غير ديك البصله وهاد القطبان كيجيو لذاذ بزاف. المهم هذه الطريقة ديالهم، وبقاو معايا.